الأرباب يا رب. يا رب ننحني أمامك، أمام عرش نعمتك يا رب بكل خضوع. تستحق المجد، تستحق التسبيح. أنت الملك القدوس، مبارك اسمك يا رب، مبارك اسمك القدوس. هللويا. عظيم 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 يا الله، أنت عظيم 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 يا الله، عظيم في محبتك، عظيم في أمانتك، عظيم في تحريرك، عظيم أيضا في شفائك، عظيم في محبتك، عظيم في أمانتك، عظيم في تحريرك، عظيم أيضا في شفائك، أيضا في شفائك. نعم يا رب، أنت الإله العظيم يا رب، صانع السماوات والأرض. أنت عظيم في محبتك، في شفائك، في أمانتك، في تحريرك، عظيم في حمايتك، عظيم يا رب بعملك في حياة كل واحد فينا يا رب. احنا جايين اليوم يا رب بهذا الوقت نسكن مطمئنين تحت ظل جناحيك، لأن حبيبك يحيا آمنا. إن هاجت البحار أو انقلبت الجبال إلى أعماق البحر، ففي ذلك أنا مطمئن، لأن إلهي إله عظيم، إلهي قادر يحمي وينجي وينقل ويرفع. تعال يا رب، تعال يا رب اليوم، خلينا كلنا يا رب نفوت في هذا الوقت يا رب، ونحيا آمنين في حضورك، في رعايتك، في بيتك. باسم يسوع. حبيبك يحيا آمنا، ليلا ونهارا تستره دوما. إن هاجت البحار أنت معي، وانقلبت الجبال وراك، حتى وسط النيران تحفظني. واثق بك يا صخرتي، واثق بك يا صخرتي. رب نصلي يا رب إنه ما تكون يا رب هذه الكلمات ترنيمة نرنمها باجتماعات أو وقت الصلاة، لكن نريد يا رب هذه الكلمات حياة نعيشها. يا رب اعطينا طمأنينة لكل شخص يا رب الآن وسط نيران، إنه في ابن الآلهة معنا في وسط الأتون. تعال يا رب شوفنا يا رب إنه السلام العجيب الذي يفوق كل عقل، اللي حتى لو انقلبت الجبال وهاجت البحار، لأنك أنت